أهلا وسهلا بكم. عدنا معكم ثانية في هذا الحوار الشيق مع أهل القرآن وعقيدتهم وفكرهم ومحاولة للتعرف عليهم. نبدأ الجزء الثالث من حلقتنا، ومعانا نفس ضيوفنا الكرام الدكتور أحمد والأستاذ دندن والأستاذ صادق، وهم من مؤسسين وأعضاء الأساسيين في موقع أهل القرآن. نكمل الأسئلة الدارجة ونسأل عن موقف القرآنيون من الإخوان المسلمين. أستاذ دندن. سيدي، باختصار شديد، نحن لسنا ضد الإخوان المسلمين كأشخاص. نحن ضد استخدام الدين لأغراض سياسية. كونهم الإخوان المسلمين أو أي فريق آخر يستخدم الدين لأغراض سياسية، نحن مضادون لذلك باختصار شديد. ولم يكن الرسول عليه السلام سياسي وحاكما؟ نعم. لماذا إذن تمنعون الآخرين من الرسول صلى الله عليه وسلم كان سياسي وحاكم على جميع أفراد قومه وشعبه، ولم يستثني أحدا منهم. إذا سمحتني برضو إضافة عليه الصلاة والسلام، يعني تكوين الدولة الإسلامية الذي أسهم في تكوينها هم أعداء الإسلام، هم الذين أجبروا المسلمين على الهجرة، هم الذين أجبروا المسلمين على اللجوء إلى المدينة، ومن ثم بعد يعني كما قال سبحانه وتعالى الذين يقاتلون بأنهم ظلموا أن الله على نصرهم لقدير، يعني تابعهم أهل مكة بالهجوم على المدينة مرة واثنين لغاية لما جاء الإذن بالقتال. الإذن بالقتال إذن يستدعي إقامة دولة. يعني إذن النبي عليه الصلاة والسلام لم يعمل بالسياسة، هو كان يعني يدعو إلى، وبعدين بعد ذلك الظروف ذاتها هي التي أجبرته على أن يقيم دولة. وحين أقام دولة كان يستمد سلطته من الناس. ربنا قال له في الآية 59 من سورة آل عمران: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، لو انفضوا من حوله ماذا كان سيحدث؟ ستزول الدولة وستعود إليه قصة الإضطهاد. إذن هو يستمد سلطته من أولئك الناس حوله. يعني عليه الصلاة والسلام، وباعتبار أنه هو نبي، بقى نتكلم عن نبي، ليس نبي هناك بعده عليه الصلاة والسلام، هو خاتم النبيين. ده وضع لا يقاس عليه في كل النواحي. لكن كما قال الأستاذ دندن، نحن ضد من يستخدم دين الله في حطام الدنيا. دين الله أقدس من أن نكون مطية لكي يستخدم أحد في وصول للعرش. شكرا. طيب، ده يرجعنا لسؤال تاني مهم جدا: ما هو موقف القرآنيون أو أهل القرآن من الفتوحات الإسلامية أو ما يسمى بالفتوحات الإسلامية؟ أنا أجيب على هذا السؤال. يعني هو بقى ده نفس الخطيئة الأولى، أنه استخدم الإسلام في أكبر جريمة وقع فيها الصحابة. استخدم الإسلام في احتلال أراضي الغير، في الهجوم على بلاد لم تعتدي على المسلمين، في احتلال أراضيهم، في سبي نسائهم، في سلب أموالهم، في استرقاق أبنائهم. الله سبحانه وتعالى يقول: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. يعني ما يعرف بغزوات النبي أو المعارك اللي دخل فيها خاتم النبي عليه الصلاة والسلام وهو في المدينة كانت كلها دفاعية، لم يهاجم أحدا. وهو ده يعني احنا إيماننا به عليه الصلاة والسلام أنه كان منفذا أمينا ومطبقا لأمر الله سبحانه وتعالى. ولو كان بيخطئ خطأ قد كده كان القرآن ينزل يعاتبه ويلومه، لكن لم يعاتبه على الإطلاق ولم يلومه على الإطلاق. يعني في حكاية ان هو يعتدي على الإطلاق، لأنه لم يعتدي، بل بالعكس، ده هو كان يأتيه العتاب لأنه كان رقيق القلب مع المنافقين. يقول له استغفر له ولا تستغفر له، انت تستغفر لهم 70 مرة ولا فتذهب نفسك عليهم حسرات. يعني هو كان رقيق ورحيم
بالمؤمنين رؤوف رحيم كما يعني ورحمة الذين آمنوا منكم. فهو لم يدخل في معركة مهاجما على الإطلاق، لكن الصحابة بعده بسبب قريش، وإحنا شرحنا هذا في كتابات لنا، لما قريش دخلت في الدين بعد طول عداء وخاصة الأمويين، فحولوا بقى الإسلام إلى فتوحات، وأقاموا إمبراطورية، واختلفوا في الغنائم، فحدث الفتنة الكبرى. فده يعتبر يعني مخالف، يعني ما فعله الصحابة مخالف تماما لتشريع ربنا سبحانه وتعالى في القرآن. طب اسمح لي، ألم تسهم هذه الفتوحات في نشر الدين الإسلامي؟ إطلاقا. كيف؟ يعني أولا هقول لك أسألك على حاجة. يعني أولا الجماعة الفرس الذين دخلوا في الإسلام دخلوا بعقائدهم القديمة وحولوه إلى تشيع. عقائد الفرس القديمة اللي هو الاعتقاد في إله الظلمة وإله النور وإله الخير وإله الشر، وعملوها في التشيع التبري والتولي. التبري من أبو بكر وعمر وعثمان وعائشة وكذا وكذا وكذا، والموالاة أو التولي أو تقديس علي وبنيه، يعني هي نفس الكلام. فيعني أنا نرى هذا دينا أرضيا مخالفا للإسلام. الجماعة المصريين اللي هم اعتنقوا دخلوا في الإسلام في العصر الفاطمي وما بعده، تصوفوا وأتوا بالعقائد المصرية القديمة في إطار التصوف وهكذا. فالإسلام الحقيقي الذين دخلوا في الإسلام دخلوا في صورة مخالفة للإسلام الحقيقي. وبعدين المسلمين في الشرق الأوسط عددهم كام؟ يعني حتى يعني لما ناخد العدد 250-300 مليون. طيب عدد المسلمين بليون وربع. موجودين فين؟ في اندونيسيا موجودين في الصين وروسيا وافغانستان. هل وسط الفتوحات الاسلاميه هناك؟ يعني لو حتى خدنا بالعدد العادي بالكم مش بالكيف، هتجد ان اغلبيه المسلمين لم تصل اليهم الفتوحات الاسلاميه، وانما عرفوا بالاسلام عن طريق التجار، وفي افريقيا في اوسط افريقيا الى اخره. شكرا. طيب السؤال اللي بعد كده، ما هو موقفكم من تكفير البعض لمخالفين في الرأي؟ أستاذ صادق اتفضل. هذا الموضوع يعني انتشر كثيرا في الآونة الأخيرة، وأنه موجود من الأول ولكن انتشر بطريقة غريبة جدا. وعشان نتكلم في هذا الموضوع هياخد وقت أطول، ولكن أنا هرد عليك باختصار شديد. الذين بيستخدموا هذا المصطلح الكفر ما لم يفهموا معنى كفر يعني، وحتى لو فهموه ما بيستخدموش الفهم الحقيقي لأغراض نفسية، أغراض سياسية، أغراض حزبية، أغراض إقليمية، أي غرض خلاف الإيمان. النهاردة لما بيجي في سورة الأعراف الآية 3 بتقول واتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تشكرون. خلاص؟ هذا الإيمان بهذا القرآن اللي نزل عليا بمعنى أن أنا بأكفر ما عداه. فإذا واحد بيقول لي أنت كافر، أقول له الحمد لله أنا آمنت بالقرآن وكفرت ما دون هذا الكتاب. لكن عملية الكفر بيستخدموها بطريقة مختلفة تماما عن وضعها في القرآن. هو تفضل. هو نوع من الإرهاب الفكري اللي هي الانتميديشن. أنا بتهمك إنك أنت كافر، وانتقل الحوار إنك أنت عم بتدافع عن نفسك، إني ماني كافر يعني. طيب أستاذ أحمد هتضيف أي حاجة؟ لا أنا أكتفي بهذا. طيب عشان ننتقل سريعا، أستاذ أحمد، دكتور أحمد، هناك العديد من الناس التي تتهمك بأنك تدافع بشراسة عن الأقباط. ما هو مبرركم في هذا؟ وما هو ردك على أنا فاهمي الإسلام من حيث السلوك هو السلام. فأي إنسان مسالم، وده يعني فهمي من خلال معاشرتي للقرآن الكريم وكباحث يعني. فالإسلام من السلام من حيث السلوك. فأي إنسان مسالم هو مسلم. عقيدته بقى مرجوع الله سبحانه وتعالى يوم القيامة يحكم بيننا فيما نحن فيه مختلفون. أي واحد يعني ينصب من نفسه حكما على الآخرين يبقى بيتقمص دور الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يعني بيقول يعني كما جاء في سورة الزمر
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. فهو سبحانه وتعالى إليه المرجع في الحكم علينا يوم القيامة. لكن أهم شيء يعني بنختلف مع بعض في العقائد ونختلف مع كذا، لكن بنحكم على الإسلام من إيه؟ من السلوك. إيه هو السلوك؟ أن تكون مسالما. أنت مسالم معي وأنا مسالم معك، إذا نحن مسلمون. بالتالي برضو الكفر له معنيين. الكفر بمعنى الاعتداء، اللي هو واحد كافر بمعنى معتدي، واحد بيقتل الناس عشوائيا بيستخدم الله، ده كافر بالسلوك. ده أنا بحكم على سلوكه. إذا كان مسالم يبقى مسلم، إذا كان معتدي ظالم قاتل ويستخدم اسم الله في القتل أو بيدعو إلى ذلك، يبقى هو بما يقوله وبما يفعله بيعتبر كافر. العقائد حكمها الله سبحانه وتعالى. من هنا بقى إن احنا بنطبق، احنا لنا تطبيق الشرع القرآني فيما نملكه الحكم عليه، اللي هو السلوكيات. أما أحكام العقائد فمرجوعها إلى الله سبحانه وتعالى، هو اللي هيحكم بنا، لأن كل واحد معتقد إنه صح. وفي نهاية الأمر ربنا سبحانه وتعالى يوم القيامة بيقول هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار إلى آخر الآيات. وبعدين بعد كده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. فإحنا في الآخر بنبقى خصمين. لا يصح لخصم أن يكون حكما وخصما في نفس الوقت، لو كنا قاضيا وأن يكون خصما في نفس الوقت ما يصحش. إذا طبقنا هذا كله على الأقباط، الأقباط مسالمون، عقائدهم مخالفة لعقيدتي، أنا معتقد أنها صح، هم معتقدين أنهم صح، ربنا هيحكم بيننا يوم القيامة. لكن اللي يهمني أنه مسالم، بل هو مظلوم ومضطهد، ومن واجبي أنا كمسلم أن أقف مع المظلوم ضد من يظلم. فمن هنا أنا موقفي من الأقباط هو موقف عقيدي، هو دفاع عن دينه، خصوصا أن الذي يضطهد الأقباط يدعي أنه مسلم. إذن هو يسيء للإسلام قبل أن يسيء للأقباط. شكرا. ننتقل للسؤال اللي بعده. لماذا تعارضون تطبيق الشريعة؟ أستاذ دندن تفضل. سيدي، نحن لا نعارض تطبيق الشريعة كما وردت في القرآن الكريم. مأخذنا على تطبيق ما يسمى بالشريعة شريعة من؟ أبي حنيفة، الشافعي، مالك، ابن حنبل. هذا هو الفرق الكبير. عندما يتكلم شخص ما يقول هذا رأي الشريعة، لا يا سيدي، هذا ليس رأي الشريعة، هذا رأيك أنت. شكرا. أستاذ أحمد، إيه سبب هجومك الدائم على السعودية؟ وآل سعود يعني هو يستخدمون اسم الإسلام في حكم استبدادي يستأثر بالسلطة وبالثروة في أسرة تسمي الشعب كله باسمها. أليس هذا ظلما؟ يعني إلى مؤاخذة، هل مثلا القذافي مثلا يسمي ليبيا الدولة القذافية؟ أو يعني ده يعني ده ظلم فظيع، انك انت شعوب او شعب عربي يعيش في الجزيرة العربية وقبائل لها اسماء في التراث ينسى هذا كله ويشطب ويتحول الى سعوديين باسم الاسرة السعودية. يعني تملك الشعب وتملك الارض وتملك الموارد، وهي اسرة في الاصل وافدة. أليس هذا ظلم؟ يعني ده ظلم في حد ذاته، ظلم للبشر. لكن أن تستخدم دين الله في هذا الظلم، يبقى إذن يعني حبك الله سبحانه وتعالى ولدينه يجعلك تعادي من يظلم الله. طيب، ده هينقلنا بالتالي للسؤال الجاي، ان هو هجومكم دايما للسعودية والسنة. الناس كتير بتتهموكم انكم بتنتموا المذهب الشيعي وانكم شيعيين، هل هذا صحيح؟ استاذ دندل اتفضل. يا حبيبي، والله لو جاز لهم أن يتهمون بمسؤولية التحول المناخي لما قصروا، أو تحول الأجواء المناخية. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. إذا كان صحيحا ما يدعوه عنا أننا ننتمي إلى المذهب الشيعي، فكيف بالله عليك ونحن لا نؤمن بعصمة رسول الله خارج تبليغه للرسالة؟
يعني محمد بن عبد الله عليه السلام عندما بصفته كإنسان ليس معصوما، وتدعي أنه نحن نؤمن بعصمة علي وما أدراك والأئمة، كلام يعني مضي على الوقت. يعني عشان نوضح، حضرتك بتنفي انتماء أهل القرآن للشيعة، مش بس أنفي، وأعطيت الدليل أنه نحن لا ننتمي إليه. طيب يبقى نرجع لسؤال آخر يا دكتور أحمد، إيه هو أساس الخلاف بينك وبين شيوخ الأزهر؟ يعني أنا أشرف أن أنا خريج الأزهر، دخلت الأزهر سنة 60 وأنا عندي 11 سنة، وتفوقت في كل مراحل التعليم الأزهري. في المرحلة الإعدادية وفي المرحلة الثانوية كنت دائما من المتفوقين، وتخرجت في قسم التاريخ ومرتبة الشرف معيدا، ثم مدرسا مساعدا، ثم مدرسا. فأنا أزهري من النخاع ومن أسرة أزهرية. الفارق هو في الآتي: الأزهر دائما ينجب نوعين، نوع قليل جدا وضئيل جدا هو النوع الإصلاحي، زي الإمام محمد عبده، زي الشيخ شلتوت، عندك طه حسين خريج الأزهر. فهناك قلة قليلة جدا اللي هو تبغي الإصلاح. وفي بقى القطيع اللي هو يعني صم بكم عمي فهم لا يعقلون. الفيصل بيننا وبينهم هو في قانون الأزهر نفسه. أيوة. قانون الأزهر نفسه اللي هو القانون 103 1961 المادة الثانية أو ما بعدها بتوجب على عضو هيئة التدريس في جامعة الأزهر أن يجلي حقائق الإسلام. معنى ذلك أن هناك حقائق في الإسلام مغيبة، هناك أكاذيب لبست ثوب الحقائق، وهناك حقائق غطي عليها وجعلت أكاذيب. وظيفة عضو هيئة التدريس من أول شيخ الأزهر لغاية المدرس اللي بيشتغل في جامعة الأزهر أن يجلي هذا، وأنا قمت بهذا. فمنذ كنت مدرسا مساعدا، وبعد ذلك في خلال كتبي وأنا مدرس، فوجهت بمن يملك القوة ويملك السلطة من المشايخ الذين لا يفقهون ولا يعرفون ولا يقرؤون، فاستعملت القوة أمام العلم. فلا يزال القانون بيني وبينهم. أنا أزهري وأفخر بهذا، ويعني أفخر بأننا يعني الذي أحييت اجتهاد الإمام محمد عبده. الفارق الإمام محمد عبده اجتهد بعد أن عمل بالسياسة، واجتهد في أواخر عمره ومات وهو يلعن الأزهريين وعنده كم 50 سنة. هو مولود 1849 ومتوفى 1905. أنا مولود 1949 بعد 100 سنة من تاريخ ميلاده، لكن لسه عايش. يعني أنا ابتديت من حيث ما انتهى الإمام محمد عبده. فنحن أزهريون، لكن هو الفرق بقى الفرق المصلح من الخائب بس. طيب آخر سؤال في حلقتنا النهاردة هو: ما هو أوجه الخلاف بين نظام الشورى الذي تدعون إليه ونظام الشورى الذي تطبقه بعض الأنظمة كالسعودية مثلا؟ أستاذ زنان اتفضل. تعبير الشورى الذي استعمل في القرآن الكريم في الآية 38 من سورة الشورى وأمرهم شورى بينهم هو ليس بعيدا بالمرة عن التعبير العصري لكلمة الديمقراطية التي هي تعبير عن إرادة الشعب. وللأسف معظم الأنظمة الحاكمة في بلادنا ليست تعبيرا عن إرادة الشعب، تتراوح بين أنظمة انقلابات عسكرية، ديكتاتورية، حكم عائلات وإلى ما ذلك. من هذا المنطلق نحن نعارض هذه الأنظمة لتعارضها مع النص القرآني الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى باتباعه، والذي هو وأمرهم شورى بينهم. بعض الناس في عندهم خلل في تفكيرهم عندما يعتقدوا أن الديمقراطية هي مخالفة لشرع الله، ولو فكروا في الموضوع لوصلوا إلى نتيجة هي من صميم شرع الله، لأنها تعبير عن إرادة الشعب.
شكراً. أنا أضيف إذا سمحت لي يعني مثلا ملك السعودية عنده مجلس شورى. مجلس الشورى هذا وظيفته أن يفكر فيما يرضي الملك، وهذا يذكرنا بقى بما جاء في القرآن الكريم عن فرعون. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. شوف راجل قلبه طيب إزاي. خايف قوي عليهم. وبعدين وقولوا ما أريكم إلا ما أرى وما أريكم إلا سبيل الرشاد. يعني هو الراجل المستشارين بتوعه يتفننون في إرضائه. فهذه هي الشورى عند المستبدين الفراعنة حتى في عصرنا هذا. لكن الله سبحانه وتعالى هنا أوجب الشورى، وده هو العدل السياسي، وجعل الشعب، يعني الشورى في الإسلام ولنا بحث في هذا، هي الديمقراطية المباشرة. إن الشعب عشان خاطر كده ما ليس في القرآن على الإطلاق يقول يا أيها الحاكم، يقول لك يا أيها الذين آمنوا وإذا حكمتم بين الناس أنت يخاطب المجتمع كله، ويجعل أولي الأمر اللي هم المتخصصين في الموضوع يعني. وطاعتهم من طاعة الله، لأنه لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق سبحانه وتعالى. فمن هنا بقى يعني حين يأمر الله سبحانه وتعالى ختم النبيين وهو كان قائد، وقول وشاورهم في الأمر. إذا معنى ذلك أي واحد يستنكف من أن يستمد سلطته من الناس كما كان عليه الصلاة والسلام يفعل، ويستنكف من المشورة بإذن هو بيرفع نفسه فوق الشعب. ولاحظ بقى، يعني اسأل سؤال، لماذا ركز القرآن الكريم على قصة فرعون؟ ما هو فرعون في الآخر وصل إلى أن قال أنا ربكم الأعلى. وأي واحد مستبد لازم يعني إن ضمنا وإن صراحة لابد أن يزعم أنه هو الوحيد اللي بيفهم وأنه هو كذا وأنه هو كذا، يعني يدعي الألوهية. فمن هنا الاستبداد ضد لا إله إلا الله. شكرا. في أي إضافات؟ طيب دلوقتي نكون وصلنا لنهاية الحلقة الثالثة وفي هذا اللقاء الممتع، وإن شاء الله معادنا في الحلقة الرابعة وتكون الأخيرة في سلسلة هذه الحلقات. إلى لقاء ونراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.